كثيرة هي الأماكن المميزة التي لم ينصفها بعد الفضول العام ولا الفعل التنموي المنشود. الجهل بها وجهل أهلها بكيفية التعريف بها هو القسم المشترك بينها كأماكن تنتمي إلى مغرب جميل لا يزال مجهولاً. الناس بالطبع لا تلتفت إلا إلى الاسم حينما يكون مكرساً مشهوراً، وقد وجدت بالفعل من الأسماء أسماء عرف عرابوها كيف يشتغلون من أجلها بالماركتينج الثقافي والسياحي. حتماً إن الوصول إلى بعضها ليس أمراً سهلاً. أماكن وإن كانت تليق بسياحة أكثر جذباً، إلا أن أكثرها تأرجح بين الجذب والقفر أو بين الوعورة والقساوة. منطقة بويبلان أو مملكة الثلوج وثاني أعلى سطوح المغرب واحدة من هذه الأمكنة التي لا تزال مغمورة ومنسية. شساعة هذا المجال وتباينه لا يزال يغري خيالنا الهائم باستجلاء بواطنه وبعضاً من خفاياه وأسراره. كذلك وتضيق الحواضر بأهلها، ولا يعرف كيف سينتهي إصرار الناس على بعض الأمور الخطأ. من حسن الحظ أن الناس لا تفكر على منوال واحد، على الرغم من زحمة الحديث وتبرير الخطأ والتماس الأعذار. البعض لا يكترث إطلاقاً، والبعض أحس بالخطر وظل مكتوفاً مغلوباً، والبعض غافل متهافت مع المتهافتين على بريق التمدن طائعاً راغباً في الأفضل. ثم هناك شاب غير عادي جاء من أقصى المدينة ليستقر في البلد. عاد في هجرة معاكسة تواقاً إلى أرض الأجداد الراقدة في ثنايا العصور. لم تمنعه وعورة المنطقة القاسية ولا مولده ولا نشأته بالمدينة من معانقة حياة الأرياف ومن الارتباط بأرض الأجداد. وللناس فيما تعشق مذاهب. وهل هناك أنقى نسيماً من نسيم صباح الأرياف بلون الصفاء والنقاء؟ أو من إطلالة من نافذة تفتح على أشعة الشمس الذهبية وأنوار التفاؤل والأمل بنهار جديد جميل ومشرق؟ أو أشجى صوتاً من صياح الديكة وتغريد العصافير في صباحات مشرقة وتحت سماء صافية تبعث في النفس الطمأنينة وأحلاما جديدة؟
إلى مكمن الشاب عزيز مرموش بأغبال غزران شددنا الرحال ليروي لنا قصة هذه التجربة الفريدة حول عودته بعد الشتات إلى فضاء الانعتاق والحرية والالتئام بموطنه الأصلي من جديد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. بخير سيدي؟ لاباس الحمد لله. سي عزيز ياك؟ مرحبا. مرحبا بك. دارك. كتبني عاد حطيت واحد الكاس ديال اتاي. مرحبا بك. شكرا. نهار كبير هذا. بارك الله فيك. عرفتي بزاف باش وصلت لعندك هنا. والطريق صعيبة. الطريق شوية صعيبة والجبال راك عارف، المهم التضاريس شوية واعرة. حتى ملي كتكون الثلج واقيلا كتسد كاع الطريق لا؟ في وقت ديال الثلج كيتسدوا الطرقان زعما هذا هو مشكل كبير زعما بالنسبة للمنطقة يعني. اون فوا كطيح الثلج هنا كيتحاصروا دواوير بزاف هنا في لا ريجيون. ما كاينش تواصل والو. ما كاينش تواصل ويعني بنادم قساوة صعيبة. هنا شويه الحياة قاسية. يعني من داكشي اللي انني عشت هنا وشفت بزاف ديال المسائل كيفاش يعني كيفاش طريقة العيش ديال الناس يعني راه مكرفسين شي شوية. كيتكرفسوا خصوصا في الفترة ديال التساقط الثلجية. بسم الله. شكرا. هي عاود لي كيفاش قصة زعما انت اختاريتي هاد البلاصة هادي زعما ماشي شي بلاصة أخرى واخا صعيبة. هو الاجداد ديالي والاصل ديالي من هاد المنطقه هذه يعني لا ريجيون ديال بويبلان. يعني وانا تخلقيت وكبرت وعشت في المدينه يعني، ولكن الصغر ديالي كنت يعني مهووس بهذا الشيء ديال الجبال. يعني كندير الطبيعه، كنتمشى، كندير هذا الشيء ديال لي روندوني. ومع مرور الوقت يعني بان الفيسبوك ودرت واحد الصفحه. يعني حتى الاصدقاء اقترحوا عليا هادشي، قالوا لي دير شي صفحه ونشر داكشي وعرف المنطقه وجا داكشي بطريقه عفويه. بديت كنصور كندير تصاور زوينين. كنصور لقطات يعني هنا في لا ريجيون وكنكتب شي كنهضر على لا ريجيون. ومرور الوقت يعني داكشي جا عفوي. يعني انا ما درتهاش يعني الاشهار باش نتشهر انا، ولكن على اساس باش تشهر المنطقه يعني يعرفوها الناس وهذه. ولله الحمد يعني العام الاول البدايه كتكون شويه قاصحه يعني خجوله، يعني ما كانش واحد الاقبال، خصوصا انك كتهضر على واحد لا ريجيون على جبل يعني ما معروفش مجهول فيه. يعني واحد العهد قريب يعني الناس ما كانوش كيعرفوا بويبلان، كيعرفوا توبقال مكون كيعرفوا يعني البدايه كانت صعبه، ولكن الحب ديال هاد لا ريجيون ديال هاد الهوايه ديال الجبال هي اللي عطاتني القوه باش نستمر. ولله الحمد يعني بداو كيتزايدوا عدد المتابعين الصفحه وبدات كيجوني رسائل يعني كيشجعوني، وجاوني رسائل يعني من الناس بزاف باغيين يوصلوا لا ريجيون. ومن هنا جات الفكره ديال علاش ما نديروش شي ان بتي بروجي يعني بنادم البدايه يعرف يعني باش يستقبل الناس الضيوف اللي كيجيو من بلايص بعيده. ربيعة المدينية النشأة بنت الجبل الريفية الأصل هي من ساقها القدر لأجل تقاسم هم حمل هذا الكل مع المبادر عزيز بلا كلل. هي عضده الأيمن ومعينه في تدبير شأن هذا المأوى رأياً وكداً وسعياً. لقد تفهمت طموحات عزيز وحاجيات المأوى فوقفت إلى جانبه بتفان وانسجام تامين. خدماتها وتفانيها نسمات تأتي دوماً كقطرات الأمل. تضحياتها فداء لهذا الحلم الجبلي المسيج بنصيبه من المصاعب والمتاعب ككل الأحلام. وبين هذا وذاك صار هذا الحلم يقبع الآن في مأمن. استوى على عوده وانقلبت المعادلة إيجابياً، فصار ما فوق هذه الأبسط الصخرية الصلبة أبسطاً رخيمة لينة كوشاح من الديباج والحرير.
قد تبدو هذه التجربة بسيطة في ظاهرها، لكنها في العمق مثال في السيرة الاجتماعية والتنمية الاقتصادية والسياحية، وهي قصة خيط ناظم لمتواليات زمنية في الإقدام والتقدم إلى الأمام وفي محاولة تقديم الأفضل. فوجب أن تكون مصدر إلهام في الاجتهاد وفي فن السيرة الاجتماعية وحب الأوطان وتثمين موروثها الثقافي والحضاري والتاريخي وإظهاره للناس بلا خجل. الحاشا شويه غادي توجد، راه كطيب رابعه اللي واقفه معايا هنا في هذا المشروع ديال السياحه الجبليه. هي اللي كلفها بالطياب هي ماشي غير الطياب، اكثر من الطياب، يعني الطياب ومسائل اخرى كتعاونني هنايا بزاف ديال المسائل. يكون عندك رابعه ربع لاباس. الحمد لله الله يبارك فيك. كيفاش خليتي المدينه وجيتي للباديه؟ ما صعيباش؟ حب الطبيعه. لا ما صعيباش بالنسبه لي، ما صعيباش حيت موالفه من الصغر يعني ماشي. كنتي ديجا كتكون من الصغر. يعني العروبيه الهواء ديال العروبيه ماشي هو المدينه. هي اصلا كبرات في الجبال وعاشت في الجبال ويعني مدوزه هادشي ديال الباديه. شويه ديال التجربه ماشي بحال صعيب تجي من المدينه لا من الصغر ولفنا الدنيا. نقدر نقول لك نفس التجربه ديالي حتى هي تخلقات في المدينه وعاشت في المدينه، ولكن عندها هذا الحب ديال الطبيعه والجبال الهدوء، وجابت الصدفه وتلاقينا نيت ناكل شي طياب بالخشب كنطيب على العافيه. لا الماكله ديال العافيه كتجي شويه لذيذه على الكاز ديال العافيه وكتسربي دغيا، يعني ماشي بحال البوطه كتبقى عاد كتسنى. وصراحه باش نقول لك هي الذراع الايمن ديالي حاليا في هذا، هي اللي كتوقف يعني في الشده ولا في الرخاء، يعني دائما واقفه معايا والامور هذا بخير يعني البشاشه ديالها وديك يعني كتخلي في البنادم يبغي المنطقه اكثر، يعني ديك الطريقه ديال الكلام ديالها وديك العفويه ديالها. سي عزيز كنلاحظ الهجره كتكون من القريه للمدينه، انت درتي العكس. ويعني بسبب السنين الاخيره يعني الظروف ديال قساوه العيش، يعني اضطرت بزاف ديال الناس انهم يغادروا الجبال ومشاو للمدينه للاستقرار، يعني يعني املا في مستقبل زعما يعني زوين ليهم والاطفال ديالهم. انا درت العكس، انا تخلقيت في المدينه وقريت في المدينه وعشت في المدينه لسنين، يعني واختاريت الهجره العكسيه. انا جيت من المدينه على اساس انني نستقر هنا في هذه الجبال. البدايه كانت صعبه لان ما كانش عندنا مقر، يعني ما كانش دار، يعني كنا في الاول كنجيو كنمشيو عند الناس يعني ديال لا ريجيون كيستقبلونا، ولكن راك عارف الزوار كل واحد المتطلبات ديالو، كل واحد والعقليه ديالو. دونك بقيت كنفكر خصني شي مقر يعني نكون انا حر فيه وهما يكونوا احرار. وجات هذه الفكره ديال هاد الدار، مشروع واعد لتغيير ليس فقط وجه حياة فرد واحد أو وجه منطقة إغزران وبويبلان عموما لوحدهما، بل أيضا وجه مناطق الأرياف المهجورة التي يتهددها الخراب الاجتماعي الديمغرافي العمراني والثقافي والاقتصادي على حد سواء اليوم قبل الغد. اش كدير في الضوء والماء؟ والكهرباء ما وصلتش لهنا لا ريجيون. الطاقه الشمسيه هي باش حاليا حنا خدامين هنايا. خدامه مزيان زعما واحد المهم احسن من والو. الثلاجه خدامه، الثلاجه هي اللي مهمه والضوء. الضروريات كلهم يعني صراحه، يعني الطاقه الشمسيه كافيه بالغرض الحالي. وبالنسبه للماء كيفاش درتي باش توصل الماء لهاد الدار؟ المنطقه غنيه بالموارد المائيه ديال، يعني ودرنا برونشمون ديال من العين للدار، يعني الدار كيوصلها الماء ديال العين جاي من الفوق، جاي من الجبل. كي كدير كدوز لهنا كتطلع؟ هو النقل يعني بالنسبه للنقل مشكل عاوتاني، يعني لان المنطقه شي شويه خلاء، يعني ما فيهاش شي بوبولاسيون يعني الناس بزاف.
يعني حتى هذا يعني بان يعني النقل ما كاينش، ما متوفرش يعني بشكل رسمي. يعني كاينين شي ايام في الاسبوع اللي يعني تقدر تركب فيهم، بحال دابا ايام السوق اسبوعي. يعني بنادم كان بحال هذيك كنستغلوا النهار كيكون ترونسبور كنجي لهنايا. أصلح عزيز ما أفسده الدهر من البيت العائلي المهجور المنهار، رممه وبأدوات ومواد من صميم العمارة الأطلسية الأصيلة، فكانت النتيجة مبهرة، مأوى حصين من صنوف الكدر والخطر، بيت عتيق سقفه لوح خشبي سميك ثخين وأركانه حجر صليب متين، أقام الحواجز ورفع الدعامات والعواميد في تحد لعوارض الطبيعة ولعوادي الزمن. سي عزيز، عاود لي كيفاش صيبتي هذا الخير؟ الاصل ما صايبتش، انا اصلحت. يعني الدار كانت قديمه سنين وعقود من الزمن، والدار هي كاينه. واش حطيتي على الاركتيكتور ديال البيوت كما كانوا ولا بدلتي؟ لا خلينا داكشي اوثنتيك كما كان، خليناه يعني الاصل خليناه هو. صلحتيه بالمواد الاصلاح يعني تم يعني بالمواد المتوفره هنا محليا، لان اصلا الديور هنا كيتبناو بمواد محليه. يعني كاين الحجر، كاين الخشب الارز. هذا الارز، هذا كلشي كتشوفوا دابا هذا ارز. هذا ارز هذا. لان هو الارز هو اللي صراحه هو اللي يعني معروف يعني مقاومته يعني الظروف يعني المناخيه القاسيه، يعني الشتاء والبرد الثلج. وكاين المسائل ديال التراب، يعني 3 ديال العناصر كلهم من هنا، اضيف عليهم الماء. يعني كاين الحجر، خشب الارز والتراب والماء. يعني 3 ديال. ما كاين لا السيمه لا الحديد؟ لا يعني اصلا حنا باش الطريق ما كايناش باش تجيب. يعني استعنا بالمواد المتوفره حاليا اللي كانوا الناس كيبنوا بها يعني من زمان. ودا لك الوقت بزاف ولا؟ ويعني كما قلت لك المنزل كان مهجور في البدايه، يعني خاوي، يعني كيجي الثلج كيطيح عليه، يعني كيذوب عليه. يعني واحد اللحظه يعني ديك الثلج كيذوب، الماء كيدخل الدار كتقطر. جينا يعني بدينا شويه بشويه. يعني بحال مثلا هذا السقف هذا هنا كتشوف، يعني السقف يعني كان محدود هنايا، ويعني بحكم ان المنطقه فيها تساقطات ثلجيه بزاف وكتعرض لعواصف ثلجيه، يعني الرياح وهذه، يعني كان الثلج في واحد اللحظه كان كيدخل لداخل المنزل. يعني كيجي الريح والثلج بشكل عمودي وكيدخل المنزل. دونك مدتنا هاد يعني هاد الخشب خرجنا شويه لبرا، يعني باش يرد شويه على المنزل. ويعني واستعناني كما قلت لك الارز هو اللي معروف هنا هو اللي متوفر اصلا، وهو اللي معروف يعني بمقاومته. وصراحه يعني داكشي اللي قديت نديرو بيدي درتو. وكان شي حالات يعني كنضطروا ان كاينين سكان المنطقه يعني كيوقفوا معايا كيعاونوني. خدمتي براسك بيديك انت كنخدم الاغلبيه، نقول لك 70% انا خدمتها بيدي. وفي شي مسائل يعني كنطلب الاعانه ديال سكان المنطقه كيوقفوا معايا. وبالنسبه يعني حنا هنا في الباديه، يعني عندنا فاش كنقولوا الباديه لابد ما كنقولوا يعني مصدر ديال العيش. يعني هنا فكرنا باننا نعتمدوا على نفسنا. بدينا كنديروا شويه بشويه. يعني ارض هنا كانت يعني غير صالحه، يعني فيها الحجار نقيناها. كاين هنا القزبور، يعني هذه غير البدايه، عاد بدينا كنفلحوا شويه. القزبور كاين الفلفله، كاين البصل، كاينه مطيشه. العام الجاي ان شاء الله راه غادي نديروا التشجير. غادي تزيد غادي نديروا هادشي ديال الفواكه. شوفوا التفاح، يعني كاين البرقوق، كاين حب الملوك، يعني شجر مثمره ان شاء الله. واللوز
الجوز كيصدق معنا. حقاً إن من حسنات التمتع بروح الابتكار إلى جانب الغيرة على موروث الأوطان أن يوجد أشخاص جامحون شديد الشكيمة لا تقدر على قهرهم روح الانهزامية المستشرية لدى الكثيرين. رفقة عزيز الملم بمجاله وبعيداً عن المأوى، سرنا نستطلع محيط هذا الأخير من هذا المجال القاسي والقاسي، حيث يختلط الحاضر بالماضي. فوجدنا لوحات متفاوتة المشاهد بين المكسوة المخضرة والمقفرة العارية في صورة مجال يحمل في طياته بعض التناقضات. الله السي عزيز هنا بلايص خاوي ما فيهمش الشجر شنو؟ يعني فعلا كاين لا ماشي تحيد، لان كان هنا في الفتره ديال الاستعمار كانوا الناس كيهربوا للجبال يعني خوفا من القصف وكانوا الناس يعني كياخذوا الجبال كملجا، كيتخباو من يعني الخطر ديال المحيط بهم ديال المستعمر الفرنسي. وكانوا الطائرات الفرنسيه مره كيقوموا بقصف يعني الطائرات كانوا كيقصفوا المنطقه ووقعوا حرائق في الغابات. ومن بين ديك المناطق كما كتشوف لي راه كاينه واحد البلاصه خاويه، هذيك راه من الاثار ديال الحقبه الاستعماريه، يعني كان حريق نشب تماك وبقات الاثار ديالو الى يومنا هذا. ماشي السي عزيز الشجر هنا زوينين، كاين شجر كاين تفاح البرقوق وعويد وفواكه كثيره. الماء موجود الحمد لله، هنا كاين موارد ديال المياه هنايا كيسقيو منهم الناس. وكاين الخضروات وكاين بزاف ديال يعني الاستهلاك المحلي. وغادي نوريك دابا الطريقه ديال السقي اللي كيعتمدوا الناس هنايا بالتناوب بالنوبه. هنا مجال صاف خالص كفيل بأن يخلص من بعض متاعب الحضارة وأضغانها وأحمالها الثقال. حفيف الرياح وأزيز أجنحة النحل وشتى المشاهد الخلابة كفيلة بمعالجة أعطاب القلوب المكلومة والنفوس الجريحة المهمومة. فوق هذه التربة الكلسية توقف للتو تدفق مياه الثلوج من أعلى القمم. ارتفع منسوب الينابيع فسالت كأنها دموع أجرتها الطبيعة حزناً على فراق فصل الثلوج الذي كساها ثوب العرائس الأبيض ل3 فصول متوالية. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هنين الحمد لله. كاين في فلاحة. ايوا كاين البركة. ايوا اللهم بارك. هذا هو العين اللي قلت لي. هو هذا. هذه عين كنقولوا هنا عين تصمت، يعني العين الباردة. باردة. باردة. يعني تسمات اسمها على مسمى. نعم فيها الماء. لكن زوين الشرب. زوين. مرحبا. باردة بزاف. هذا صاري يعني كيخدموا فيه تقريبا كل سنه كيخدموا فيه، يعني كيحفروا هاد البلاصه هذه باش تجمع لهم المياه، بحكم ان في الصيف الصديد ديال الماء كيبقى ينقص، دونك كيلتجؤوا لهاد الطريقه باش كيجمعوا الماء في هاد المنطقه هذه وكيديروا السقا ديك الساعه بالتناوب، واحد كل نهار ولا يجمع دابا الماء هنا كيجمع. يعني مثلا يقدر في العشيه بالليل كيسدوا والصباح كيصبح الماء هنا كتصبح بها كامله باش يكون كافي باش تصبح الماء مابقاش بحال المهم كتعمر على من هنا ل 12 كيسقيو بها، عاود من 12 عاوتاني كيسدوها العشيه عاوتاني كيطلقوها. الغدا ما كيهبطش الماء كاين هذا التراب. لا ما كيهبطش. اصلا الماء هنايا رسمي، اصلا الارض مشبعه بالماء، يعني الماء كيبقى يعني جات في السفح ديال الجبل ديال الظل، وكاينين عيون هنا بزاف.
يعني بلاصه ديال الماء. وهذا الشيء تقريبا وكانوا يعني شحال من مره كيفكروا على اساس انهم يبنيوها يعني بالسينما قد يعني طلبوا داروا طلب للجماعه كما يوقفوا معهم في هذا الصريج وديروا الساقيات بالسينما، ولكن الحدود الساعه يعني ما كاينش يعني مازال كاين يعني حاليا مازال كيعتمدوا على انهم كل عام كيحاولوا ما امكن لان كتعمر بالطامي اليوم غدا المهم كيقولوا لك غادي نعمروا غادي يجي غادي المهم حنا كنتسناو لان في الثلج والاخر كيكون الماء بزاف وكتعمر بالطامي يعني غيس خص كل صيف يحفروها باش كتغرق وكتجمع الماء وكيسقيو بها هذيك المحاصيل ديالهم. أغبال أو عين ماء باللغة الأمازيغية حوز يحظى بوفرة المياه وبالأمن والسكينة، وهو بهذا أيضاً حيز سريح آمن وافر الكلأ المناسب لسوم وسراح ورواح بقر الأهالي في خلائه الممتد. يطلقون بقرهم ليرعى حراً طليقاً كصنف من سائر الوحيش يرتع في خصب واسعة ليل نهار، يشرب مياه الأنهار وينام تحت ظلال الأشجار ما لم تدع الحاجة إلى استقدامه إلى الحظائر. القطع ديال البقر فاش كيرعى يعني الطريق كيكون واخا لو تيرم يعني وحشي يعني عاش في الخلا ويعني ما مستأنس بالوجود ديال الانسان. كيوقعوا حالات بحال دابا الا كان العجل دكار يعني كبر في الخلا يعني باش تشدو كتجي صعيبه. في ديك الحاله كيلجؤوا سكان المنطقه الى يعني كيجتمعوا وكيديروا بحال الصياده يعني بالسلاح يعني ما تقدرش تشدو بيدك يعني كيكون صعيب ويعني بحال الا يعني ما مجهد يعني ما تقدرش تقرب عنده يعني تشدو بيدك. السلاح كيضربوه يعني ماشي شي ضربه ديال كيقتلوه يعني كيضربوا شي ضربه مثلا الرجلين ديالو ولا هذه اين فوا كيطيح ولا كيعيا كيمشيو ديك الساعه كيذبحوه وكيوزعوه. آفة واحدة هي ما يتهدد هذه الأوتاد الرواسي المكسوة كساء أخضراً من امتدادات شاسعة للأرز والعرعار والصنوبر والبلوط الأخضر. إنها آفة استفحال توسع المساحات الفارغة من أي غطاء. هذه الغابات التي منحت وقتاً كافياً لتنمو وتزدهر منذ سالف الدهور أصبحت الآن تعاني جراء خضب الماء. جهود مندوبية المياه والغابات لم تسعف في وقف هذا النزيف للأسف، ولا بد من إعادة النظر في السياسات والبرامج ومن فعل شيء ما ناجعاً لوقاية هذه الميجان الصحية الخضراء، وضمن هذا الفعل الجريء فعل شيء ما لمصلحة الساكنة، هؤلاء الحراس الطبيعيون الذين نذروا حياتهم لرعاية هذا الموروث النفيس الغالي. هذا السيستم جديد باش كتصيبوا القهوه وهذه عصاره ديال القهوه غير هي كتخدم على الجمر. باش من عاود باش كتشعل فيها هنا سكان المنطقه يعني كدور بهم يعني محيطه بهم غابه الارز والكروش البلوط الاخضر. غير هو كاين فرق ما بين الكروش وكاين والارز. الارز يعني خشب اللي هو سريع الاشتعال يعني دغيا كيتاكلوا العافيه. بالنسبه للكروش هو
قلت لك بالنسبه للكروس هو حطب لي زعما المده الاحتراق ديالو طويله شويه وكيدير الجمر. يعني انا منين كنت صغير وكنتذكر يعني كنت كنجي لهنا في عطله فاش كنت كنقرا في عطله ديال الصيف كنت الوالد الله يرحمه كيجيو لهنا وكنجيو في عطله كندوز انا العطله هنا. يعني مازال كنتذكر يعني كانت هنا يعني شتي ديك مثلا بحال جبل الظل هذا يعني كيبانوا لك شي مساحات فارغه هي اصلا كانت غابه وحده يعني كان الارز شاد المنطقه كامله ولكن بتوالي السنين يعني يعني تدخل البشر ويعني وعوامل طبيعيه ديال الجفاف يعني بدينا كنشوفوا بان المساحه ديال الغابه الارز هنا بالمنطقه بدات تتقلص يعني شيئا فشيئا وما كاينش يعني تجديد ما كاينش الخلاف ما كاينش التشجير. اذا ما استمر الامر على ما عليه هو حاليا يعني راه غيجي واحد الوقت يعني غادي تبقى كذاكره يعني غادي يقولوا الناس كانت الغابه هنا. نشربوا القهوة. سرعان ما يتلبد الجو وتسمع الرعود وتتشكل البروق من المزن الركامية وسحاب العواصف الرعدية. يكفهر وجه السماء بغتة لترسل فوق هذه المرتفعات شآبيب مندفعة من زخات مطرية غزيرة مفاجئة. شتا الجو بدا يتقل هذا هو الجو ديال الجبال في هذا الوقت يعني واخا الصيف ولكن الجو هنا في الجبال مع العلو كيكون معتدل ماشي بحال المنخفضات يعني يقدر تكون مشمسة في الصباح والعشيه كيجيو هاد الشيء ديال لي زواج العواصف الرعديه كيكون صعيب كيكون صعيبه لان بنادم ما عارفش المنطقه شي مرات كيجي وكيغامر كيمشي بوحدو يعني منطقه كما يعني فيها شعاب فيها بلايص واعرين يعني من الاحسن ياخذ بنادم احتياط يدير مرشد شي واحد من ابناء المنطقه يمشي معاه منها غيستمتع ومنها السلامه بالنسبه يوريني المنطقه مزيانه وغيتعرف اكثر على اماكن يقدر بوحدو ما غاديش يوصل لها. الحمد لله الحمد لله على كل حال. ثم ينقطع الغيث على حين غرة ويعود الوضع إلى حالته الأولى. إنه طقس الأطلس المتوسطي المعتاد فوق هذه المرتفعات البويبلانية الحبلى بالمفاجآت. حول هذه المعطيات الطبوغرافية والمناخية العاصية عن التطويع تكتلت مجموعات من بلاد وراين في تجمعات ضئيلة وهشة في معظمها، وهي تعاني قلة الانسجام العددي والتباعدي في الغالب، لكنها تنعم بسكن وحياة بدوية ريفية هادئة جميلة ببساطتها وتواضعها. ورغم خصوبة الأراضي التي حولها إلا أن هذه الأخيرة ضيقة مزاحمة من قبل الصخور ومن عمودية شكل مساحاتها. معاناة الساكنة هنا توشك أن تنهكهم. لم تصل بعد إلى أزمة حقيقية، لكن صبرهم يكاد ينفذ. هجمات الضوار على نعاجهم ومزروعاتهم مصدر رزقهم الوحيد،
عناؤهم المرتبط بمشكل التنقل وتعليم الأولاد ومشكل التطبيب ومشاكل تنموية أخرى. وقد تحملوا بما فيه الكفاية وكافحوا، وهم يستيقظون كل يوم على أمل وليعيشوا الحياة نفسها في المكان نفسه مع ذويهم في مواجهة الواقع نفسه. السيد حسن خال عزيز صاحب المأوى نموذج يجسد نمط عيش ذلك الواقع الواريني بجلاء. السلام ورحمة الله. بخير. لاباس الحمد لله. بخير. لاباس بخير. لاباس الحمد لله. لاباس. سمعت هاد الدوار ديالكم. أغبال هذا الدوار ديالنا غبالة. غبالة. كيفاش دايره المعيشه هنا شويه؟ ايوا انت كتشوف صعيبة الوقت شوية، الماء بعيد علينا والثلج كيطيح حنايا، حالة شوية ناقصة. دابا الطريق اللي غادي يطيح علينا الثلج في ذاك الأول مسدودة علينا الطريق، كنمشيو على رجلينا، واللي عنده البغل كيتعرض للقدرون. ايوا كيفاش غيدير اللي عنده الكتيبة يهز عليها الخناشي ديال العلف ولا التبن ولا شي؟ تبقى حاصل. بقى حاصل وصافي. الدراري مشاو خدموا على برا في المدينه. لا الدراري ديالي مشاو خلاوني هنا. بوحدك؟ بوحدي انا والمراه وشي بنت مازال معايا. قالوا لك هنا حنا ما نسكنوش هنا. هاجروا صافي. كانوا كيقراو شويه صافي. والدياب راه كيدخلوا لنا في الزريبات. كيجيو حتى لهنا الدياب؟ كيجيو لهنا الدياب كيدخلوا لنا في الزريبات. ها انت كتشوفها، عاد جبت هذا الكرياج درتو ليه. الحلوف اخر الا درنا بطاطا كيمشي ليها، الا درنا اللوبيا كيحيدها. كنا كنزرعوا الزرع اخر يولي يخسروا النيت، ما كيبدا فيه من الاول غير كينبت هو ما كيخلي لكم والو. ما كيخلي لنا. ها انتم كتشوفوا ما كنحرطوش صافي. الديب راه في هاد السنين راه كان اللي كيقتل لي 10، كان اللي كيقتل لي 5. غير انا قتل لي اكثر من 15 غير في هاد العامين. عندي شي كلاب، هاد الكلاب دابا اللي شي شويه كيتاكيو على راكم ماشي هما كل انا كان ماشي هما راه غادي يدخلوا نحلو في ديك الساعه غادي تلقاه كيحفر هنا، وهني كيتاكيوه شويه من هنا من الدار. هنا فين كدير دابا الكسيبه؟ هنا كندير الكسيبه. انا ما يوصلها دابا الديب، انا ما يوصلها. ايوا دابا ملي درنا هاد الشيء عاود حنا عاود غادي نمشي. يلا صيبتيه. يلا صيبتي غير يكون شي شهر ولا شهرين هادي ملي درنا. ما ها فين كنت كندير الكتيبه ديالي هنا. هنا ما يدوز ليها. ولكن راه نخليها بالذكريات ديالي. ولكن كندير هنا الكتيبه. كانوا عندي شي كلاب ديك الساعه كانوا ما كيخليوش شي كيتاكيو شي شويه في هذا الاخر ولا كيدخل لينا. لكن هنا دغيا يدخل ليه الديب هنا. راه كيدخل ليه. راه دابا ملي ديك الساعه ملي كيدخل ليا هنا كندخلهم لهنا الكوري، كنلقى لاطراس ديالو هنايا كيجي لهنايا كيبقى يدور. ها هو الكوري الداخل نوريه ليك. هما كيهربوا مني، شي كيهرب لهنا شي كيهرب لهنا. كنخرج ديك الساعه كندخلهم. ها هو الكوري. ها الكوري كندخلهم الشتا ديك الساعه وكانوا كيدخلوا هنا. كان غير وقت الربيع كانوا كيدخلوا هنايا. دابا هادو الصغار هادو. الصغار دابا كتعلفهم ولا والو؟ هادو ايوا كان تيباني بشي شويه وصافي. وما العلف هاد العام راه هاني العلف اش غادي تشري؟ راه البال 700 ريال. البال 700 ريال، والشعير راه وصلوا شي 7000 ريال. انا جاي من المدينه، انا عجبني هنا الا شتي المنظر وداك الشيء عجبني. ايوا المنظر هو هذا، ولكن الا جيتي عاود تعيش هنا راه قاصح شويه الحال. المنظر هو هذا زعما الهواء كلشي نقي، كلشي نقي والماء نقي. ولكن دابا الواحد ملي غادي يكون عياش شي شويه راه ما كيقدرش. خاصك تكون عندك دابا بحال انا هنايا خصها يكونوا 4 الرجال ولا 3 ولا غير 2 بعدا يعاونوك. والمراه مسكينه دابا كتمشي كتسرح في هذا الجبل كلشي ما تخاف بوحدها. لا ما تخافش. المهم كتسرح غير هنايا وصافي. كترجع لهاد الجهه فين ما كاين ما كتبعدش غير هنايا حدا. واش الديب قلتي كاين هنا؟ راه الديب كاين هنا في هاد الجهه. دابا الا غير دخلوا شي شويه الغابه راه غادي يمشيو صافي. راه ها هو فيهم.
دابا هي غير كتمشي غير مع هاد اللوطه الفوق صافي. كيكون معها شي كلب جوج ولا واحد. تدير شويه. إنها حياة الأرياف البسيطة بتحدياتها ومصاعبها. دروس أخرى من حياة أخرى بصوت خافت لا يسمعه سوى القرويون، على أساس من الرضا والأناة والأنفة. دابا يلاه راحت الكتيبه. يا الكتيبه دابا عاد جات. جات. واش الصباح هي خارجه؟ خارجه مع 6 الصباح اللي خارجه مع 6 الصباح. 6 الصباح. ما يتكيت هذا كله. كنتي نهار كامل. ماني كيف كنتي فين صرخ الجيش. ماني غير. صرخ الجبال. وحدكم. وحدي. ورتك صوت. ورتك صوت والو. كويس. على وري لا وشن. وري ايوا وشن الا ما شا ونغري غير هذيك وجيش لا يتجي ديج غابه. غير اريد لا يتجي ديج غابه. هاك تيجي. ايوا نصرخ الجبل دوكا في اللور دين نشوشها. ورترميت. ما عييتيش. ايوا شويه. ايوا وحرخ. توحلت. ايوا. تيويدي ما تشتات. ماكله. ايوا وسيخه غروم. غروم صافي. الزيت. غروم الزيت. صافي. وري لا تيقلا وري لا. ايوا لا تسيخه غروم الزيت مره خاسيخ تقلاي مره بصج مره غروم الزيت صافي. امان امان لا تسيخه. ايوا جاتي ترخى الكسيب غيكاد ولا تشقى. توعر كسيبتي. توعر ما حتلج. وقت اللي لا ادفل. ايوا توعر اكمل مي توعر. ايوا اخي وتخان خدا وتفرج بزاف. ايوا خا نحصر دي جعلوفات دي وقفرات دي قشطب دي السارح دي. اما انا هي بعدنا خور ذا اللي هي بعدنا وين معناه مش كنا الكسيب تداري لا. ايوا كاين شي خطرات كتكون 200، كاين شي خطرات كتكون 180، شي خطرات 140 كتموت لكم ولا؟ راه ملي غادي يكون الثلج قاصح راه كيموتوا. كيموتوا. ملي غادي تقطع علينا الطريق هنايا دابا غير الصغار كيموتوا لينا بزاف. صغار. ما كاين العلف ما كنلقاوش. منين غادي نجيبوه كيتقطع الطريق. فوق الشتاء كنعلفوا هنا حتى لشهر 4. شهر 4 إلا طاح عاد شهر 4 إلا طاحت فيه الشتاء عاد ديك الساعة عاد كيكون شوية الله ديك الساعة كاينة. لا تاني مخد يكون زار دوك في داخل يخلي التفخة بريدة. أخي غجبي وصميض. أخي غجبي ودفر خاصة دي ساح أورياز. تأملنا صبر هذه السيدة ورفيق دربها. تأملنا صبرهما وكفاحهما وحرصهما على حياة عفيفة كريمة. وتأملنا أيضا هذا المنظر بكل ما يؤثته، فخيل إلينا وكأننا في سفر عبر الزمن، أو كأن عقارب الزمن قد توقفت هنا لقرن من الزمن. نمط قديم هو يسر بقدر ما يرق الشعور لحال من يخضعون له مرغمين. إنه صورة لتاريخ بعيد يعيده هؤلاء البسطاء الذين يمثلون السعادة على مسرح النسيان.
تناثرت أشعة الشمس في الأفق ومضى النهار إلا قليلا. أقبل الشفق الأحمر ومعه أقبلت فلول الأبقار الحمر الفاقع والقاتم لونها في لفيف من بقرات وعجولها وبعض الثيران من السلالة الأطلسية الأصيلة المألوفة فوق هذه السطوح منذ ما قبل التاريخ. عبر ممر ممتد من وإلى مروج البراري خارج الدوار وسط الأحراش الوافرة الكلأ، عادت متثاقلة من شبع مليانة ضلوعها مطأطأة الرؤوس خاضعة مذعنة لأوامر ثلة من صبيان يسوقونها بعد تجميعها بحماسة وحرص شديدين. وإلى حظائرها اقتادوها لتقضي ليلتها مطمئنة آمنة من افتراس محتمل للدوار الغسقية، ولتنعم بالدفء والحماية من البرد وقطرات المطر قرب مالكيها. كاين حتى البقر هنا سي كاين البقر بالاضافه للاغنام كاين البقر يعني كمورد رزق كيعتمدوا عليه الناس هنايا، يعني كيرعاو البقر هنايا. غير هنا البقر كاين عنده واحد الخصوصيه، الخصوصيه هي ان البقر هنا كيعيش يعني كيسرح في الخلا، كيدوز بوحدو كيسرح بوحدو، يعني العام كامل كيقضي في الخلاء، كيرعاو تما كيباتوا تما، يعني في امان. يعني هذا الشيء من سنين يعني توارثوه الاجيال، يعني ما يخافلهم حتى واحد ما يخافوا. لا الامانه يعني كيقضيو الفتره ديال الشتاء والصيف يعني في الخلا كيرعاو بوحدهم، والغابه كتوفر لهم نيت الكلاء. هذه ولدات لان الابن ديالها راه كاين ولدات وجابوها هنا، يعني كيستغلوا الحليب ديالها. اون فوا كدوز ديك المده فاش العجل كيكبر، وفي نفس الوقت كيستغلوا ديك الحليب ديالها كترجع للخلاء هي والابن ديالها. حل الليل الصيفي الأطلسي، وبين دمع المطر وشحوب الصيف ودمدمة الرعود وإبراق البروق اختفى صبح مبهج قريب. ثم انبعث نور مزق قطعة جهمة الغلس الملتفة حول المكان. تبسمت السماء وبرق ثغرها ليضيء هذا الوجه الجبلي من جديد. ويظهر صبح جديد يحمل في طياته آية استمرار دورة الحياة، ثم تعود حياة ناس الدوار إلى مجراها الطبيعي كالمعتاد. تلك حياة أناس عاديين يحيون حياة معتادة بأشكال عديدة تمثل مهرباً من روتين يومي يتهدد دورة الحياة، لكنهم شريحة من مجهولين مغمورين لا يعرفهم أحد ولا ينتبه إليهم أحد، يحيون حياتهم في الهامش ما عاشوا، ثم يخرجون منها متسللين، لا يشعر بخروجهم أحد، مثل ما بدأوا يعودون.